انا نعطيك ثلاثة ديال الكلمات ما عمرك غتنساهم في حياتك كاملة وبلا ما تحفظهم. طبق معايا دابا، الا كنتي كتسكرولي حتى التليفون غتطبق بالجسد ديالك. انا غنشرح لك بالدارجه، انت غتطبق بالجسد ديالك وغتبدا تعاود. شوف غيتانستالاو لك، ما عمرك تنساهم حياتك كاملة، وفاش غتجي تهضر يخرجوا لك راسهم. مزيانه؟ Let's go. غادي نبداو بالفعل الاول. So الفعل الاول اللي عندنا ولا ال phrasal verb اللي هو shake off. Shake off كتعني، نشرح لك بالدارجه، get rid of something، يعني تخلص من شي حاجه. تخلص مثلا يقدر يكون من الخوف fear، ولا stress، ولا مثلا dust، يعني شي حاجة من الغبره. Shake off، shake off. So كيفاش غادي نديرو نمثلوها بفعل؟ ما تحفظش، انا ما بغيتكش تحفظ، انا خاصني تطبقها بالجسد ديالك. So كيفاش غنديرو؟ غادي تخيل معايا العناكب ولا الرتيلات كيتمشاو فوقك بحال هكا، وغادي فهمتي، غادي تطبق معايا دابا، غادي دير ديك اللعيبة ديال فهمتي مخلوع، وانت كدير ديك كتحيد ديك العناكب منك، ديك الرتيلات، غادي تقولها، غتقولها بالجهد، غتقول shake off. غادي نقولها واحد ثلاثة اربعة د المرات بحال هكا، shake off. ديرها معايا دابا، ديرها معايا، shake off، shake off، shake off، shake off، ودير راسك مخلوع، فهمتي، عيش معايا، shake off. Okay مزيان. اذا طبقتيها قول لي دابا طبقتها، وكتبوها، كتبوا shake off، shake off، هي كي كتكتب. Alright، ندوزو الفعل الثاني. الفعل الثاني سهل اللي هو freeze. Freeze هي stop moving suddenly، يعني حتى كتحب، فهمتي، كتكون كتحرك حتى كتبلوكا. كيفاش غادي نديرو نابلايوها زعما كفعل؟ غادي نتبلوكا، غادي دير بحال شي روبو وغادي توقف. وقف معايا، الا كنتي جالس ولا كنتي ناعس وقف معايا. غادي توقف على رجل وحده. دابا انا حيتاش طويل ما غاديش نبان، غادي ندير بحال هكا. So غادي توقف على رجل وحده وغادي دير ديك اللعيبة ديال بحال شي روبو وغادي تفريزا. غتكون كتحرك وغادي مع التفريزه مع تقول freeze، مع تجمد غادي تقول freeze. غدير بحال هكا freeze وغتخرج عينيك بحال هكا بحال شي روبو، وغتكون واقف على رجل وحده باش تانستالا في اللاوعي ديالك. غادي تعاودها، سير غنديروها دابا ثلاثة المرات. Freeze، عاوتاني المرة الثانية freeze، المرة الثالثة freeze. Okay، هاي كيفاش كتكتب، طبقوها. قول لي دابا في commentaire راك طبقتيها، كتب لي طبقتها وكتب لي freeze في commentaire. Let's go. ندوزو الفعل ولا ال phrasal verb الثالث اللي عندي لكم اليوم اللي هو blow up. شنو كتعني blow up؟ هي يا اما تفرقع literally، يعني حرفيا شي حاجة، شي قنبلة كتفرقع ولا شي حاجة بحال هكا blow up، ولا كتعني very angry، شي واحد معصب بزاف، ولا تعصبتي شي مرة بزاف غتقول I blow up، يعني تفرقعت. حتى حنايا بلاصة كنقولوها في الدارجه، يعني تفرقعت عليهم، كتقول تفرقعت عليهم، I blow up ولا blow up، blow up. دابا غادي نعطيكم الفعل اللي غنمثلو بها. بغيتك تعمر فمك بالهواء بحال هكا وغادي دير ديك الصوت ديال التفرقع، دير ديك وغادي توسع يدك، وفاش دير بحال هكا غادي تقول blow up، blow up، blow up، blow up، blow up، بحال شي حاجة، بحال شي قنبلة كتفرقع بحال هكا. Okay، ديروها دابا. اللي طبقها يقول لي طبقتها في commentaire، كتبوا لي blow up، انا نكتبها لكم في ال screen. اللي بغى يتانستالو مزيان هاد الثلاثة اللي درنا يعاود هاد الفيديو هذا، عاودوه، ما تنساوش ديروا له ال share. غادي نبقى نحط لكم phrasal verb بزاف، ديروا follow لهاد ال page هادي، غادي تفيدكم بزاف. نولي نحط لكم شي حوايج واعرين بحال هاد ال action vocabulary، وكنواعدك ما عمرك غادي تنسى هاد ال phrasal verbs اللي درنا ولا هاد الافعال. كل مرة غادي يتزادوا لك وغادي تولي قادر تهضر بهم وما عمرهم يتنساو بلا حفاظه بلا والو. So عاودهم and let's do this. شيريو هاد الفيديو هذا، نشوفكم المرة الجاية، تهلاو.